اهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهارده هشرح معاكم طريقه عمل العروسه طمطم وكل سنه وانتم طيبين، وده بناء على طلب حبيبتي نور. انا اسفه طبعا والله على التاخير، بس يا رب الفيديو النهارده ينول اعجابك. انا هستخدم النهارده خيط النول الفرنساوي، لكن طبعا عامه العرايس بتتعمل بالخيط القطن، بس انا شايفه بردك ان الخيط النول مفيش منه مشكله. وهنستخدم للعيون الخيط القطن. هستخدم للعروسة نفسها إبرة رقم 2 ملي، وهستخدم للعيون إبرة رقم 1 ملي. هنبدأ نعمل في العروسة بتاعتنا. أول حاجة بنعملها الراس بتاعتها. بسم الله. أول حاجة هبدأ أعملها على إيديا دايرة سحرية، ودايما اللعب أو الحاجات المجسمة في الكروشيه بتبدأ معايا بالدايرة السحرية. وهلف الخيط على إيدي بالشكل دوت، بعمل حرف الإكس، بلف صباعي كده، بدخل من تحت اللفة الأولى وأسحب اللفة التانية بالشكل ده، بخرج الخيط من على ايديا وأرفع الخيط المتصل بالشلة على ايدي، وبعمل سلسلة عشان أقفل على الدايرة السحرية بتاعتي. وفي نفس الوقت الارتفاع دوت بيكون ارتفاع غرزة الحشو، وهي العروسة كلها هنشتغلها بغرزة الحشو. داخل الدايرة السحرية دي هشتغل 6 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6 وبعد كده بقفل بمنزلقة في أول غرزة أنا ارتفعتها بالشكل ده. احنا بدأنا أول سطر ب6 غرز حشو. هبدأ أعمل تزايد في السطر اللي جاي، ارتفع سلسلة، هعمل تزايد في كل الغرز الموجودة معايا، يعني هشتغل في كل غرزة مرتين. يعني بدل ما أنا معايا 6 غرز حشو عايزة يكون معايا 12 غرزة حشو. دي أول واحدة، أدي 1 2 وتاني واحدة هنشتغل فيها مرتين، و3 1 2 ورقم 4 1 2 ورقم 5 1 2 ورقم 6، ودي آخر واحدة معايا، 1 2 وبعد كده هقفل بمنزلقة في أول غرزة عندي بالشكل ده. في السطر ده كان معايا تزايد في كل غرز الحشو اللي موجودة معايا. السطر اللي بعده هنبدأ نعمل التزايد بناء على التزايد في الدايرة اللي احنا شرحناها اكتر من مرة. هرتفع سلسلة والتزايد ويكون بالترتيب التالي. هشتغل اول غرزة بدون تزايد، ادي 1، وتاني غرزة هي اللي هعمل فيها التزايد، يعني هشتغل فيها مرتين، 2 1 والتانية هشتغل فيها مرتين، ادي 1 2 غرزة بدون تزايد، واللي بعدها مرتين، وهكذا واحدة بدون تزايد، واللي بعدها هشتغل فيها مرتين، 1 1 2. ولازم ناخد بالنا من قاعدة مهمة جدا، ان انا لما بكون بشتغل تزايد لازم اخر غرزة عندي في السطر تكون فيها تزايد. يعني ما ينفعش انهي السطر بتاعي بغرزة فردية، لاني انا كده العدد بتاعي مش هيكون مظبوط. اشتغلت اول سطر فيه 6 غرز حشو، تاني سطر عملت التزايد في كل الغرز الموجودة معايا، تالت سطر عملت التزايد في الغرزة رقم 2، في السطر اللي بعده السطر الرابع هعمل التزايد في الغرزة رقم 3، ادي 1 2 ورقم 3 هي اللي هعمل فيها التزايد، يعني هشتغل فيها مرتين، 1 2 والتلاتة هعمل فيها تزايد، وهكذا 1
2 ورقم 3 هي اللي هنعمل فيها التزايد بالشكل ده زي ما انتم شايفين. وانا كل دوت محتاجة بس اكبر القرص لغاية الحجم اللي احنا محتاجينه لراس العروسة بتاعتنا. 1 2 3 نشغل فيها مرتين، 1 2 و3 هنشغل فيها مرتين، ودي اخر غرزة موجودة معايا. وزي ما اتفقنا دايما تكون لو في تزايد في السطر اللي احنا بنعمله ننهي السطر بتاعنا عشان نتأكد انه صح او غلط بدون ما نعد ان هو بيكون بينتهي بغرزة فيها تزايد. في السطر اللي فات كنا بنعمل التزايد بتاعنا في الغرزة رقم 3، السطر اللي بعده هنعمل التزايد في غرزة رقم 4. هفضل اعمل تزايد لغاية ما اوصل لحجم القرص اللي انا محتاجاه لراس العروسة. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وانا خلاص دلوقتي في السطر اللي انا بعمل فيه التزايد في الغرزة رقم 10. انا اشتغلت السطر كله وده اخر تزايد معايا. المفروض ان انا بشتغل 10 غرز. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 وفي ال10 هعمل التزايد بتاعي. يبقى دوت الحجم اللي انا حددته لراس العروسة بتاعتي. طبعا انتوا حابين تكبروا حابين تصغروا ده هيرجع لكم انتوا، مفيش مشكلة. بس انا الحجم اللي انا حددته كان السطر اللي فيه التزايد في الغرزة رقم 10. هبدأ بعد كده اشتغل بدون تزايد، يعني هشتغل فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها بدون اي تزايد بالشكل ده. فوق كل غرز الحشو اللي قصادي على طول بدخل واعمل فوقيها على طول غرزة حشو بدون اي تزايد، وبشتغل على كده كمان 10 سطور. يعني انا بشتغل السطر دوت وكمان 9 سطور بدون تزايد، يعني برتفع لل10 اسطر بدون اي تزايد علشان ابدأ اقفل الدايرة بتاعة الراس بتاعتي. اكمل بالشكل دوت السطر بتاعي علشان تبدأ الراس تاخد الشكل المستدير، وكمان هكمل عليه 9 سطور وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص انا خلصت ال10 سطور بتوعي زي ما انتوا شايفين. خلاص بدأنا نكون راس طمطم. في المرحلة اللي جاية هبدأ اعمل تناقص تاني عشان اضم الدايرة بتاعة الراس دي نصغرها. كنا في اخر مرة عملنا فيها تزايد كان التزايد معايا في الغرزة رقم 10، يعني بردك لما اجي اعمل تناقص هعمل تناقص في الغرزة رقم 10، يعني هاخد 9 و10 مع بعض بالشكل دوت. هرتفع سلسلة وهشغل 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هشتغل نصها ومش هسحبها من على الإبرة، وهاخد كمان معاها رقم 10 بحيث بقى معايا 3 حلقات على الإبرة. تاني هكرر، أنا دلوقتي في رقم 8، هدخل في رقم 9 وألف الخيط وأخرج ومش هكمل الغرزة بتاعتي، وهدخل تاني في رقم 10 ألف الخيط وأخرج. بقى معايا على الإبرة 3 حلقات هلف الخيط وأخرج منهم هما ال3. تاني نكرر، هشغل 1 2 بدون تناقص 3 4 5 6 7 8 و9 و10 هشغلهم مع بعض. هدخل الغرزة رقم 9 اسحب الخيط واخرج ومش هخرج تاني. هدخل كمان رقم 10 هسحب الخيط وهخرج. بيبقى معايا على الإبرة 3 حلقات هلف الخيط واخرج من ال3 مع بعض، وهكذا. طبعا هكمل لغاية ما اوصل لاخر السطر. بشغل 8 غرز بدون تناقص او تزايد، يعني بشغلهم بشكل طبيعي، وبعد كده رقم 9 ورقم 10 باخدهم في لفة واحدة مع بعض وبعمل فيهم تناقص. هكمل السطر وهرجع له. بكده اكون وصلت لنهاية السطر بتاعي. هقفل بمنزلقة في اول غرزة حشو قصادي على طول. هرتفع السطر اللي بعده ولسه طبعا عايزة اعمل تناقص. هرتفع سلسلة. السطر اللي فات كنا بنعمل التناقص في الغرزة رقم 9 ورقم 10. المرة دي هعمل التناقص في الغرزة رقم 8 ورقم 9 مع بعض. هشغل ادي 1 2 3 4 5 6
7 8 و9 مع بعض زي ما احنا شايفين، ولسه هيبدأ يوضح معانا الشكل. 1 2 3 4 5 6 7 ورقم 8 و9 هشغلهم مع بعض. هكمل لغاية اخر السطر، وكمان هكمل لغاية ما اوصل الدايرة بتاعتي لمقاس الرقبة بتاعة طمطم، وهرجع لكم وهقول لكم في السطر دوت احنا التناقص بتاعنا وصل للغرزة رقم كام. رجعت لكم تاني وخلاص انا بدأت اخلص التناقص بتاعي، وصلت للسطر اللي انا بشتغل فيه غرزتين بشكل عادي. ادي 1 2 وبعمل التناقص في رقم 3 ورقم 4 3 4. ولازم زي ما بدأنا التزايد اخر السطر معايا زي ما بينتهي بالتزايد، بردك الغرزة اللي بيكون فيها تناقص لازم اخر غرزة معايا تكون في السطر تكون فيها تناقص. يبقى احنا بدأنا التناقص بتاعنا من الغرزة رقم 10، بس انا حسبتها بطريقة مختلفة شوية. يعني انا المفروض ان انا اخد رقم 10 ورقم 11 اعمل فيهم تناقص، انا خليتها رقم 9 ورقم 10، لان انا ما كنتش حابة ازود السطر اللي هيزيد معايا دوت، فبدأتها من رقم 9. يعني نقدر نقول ان التناقص بتاعنا بدأ من الغرزة رقم 9، ووصلنا للغرزة اللي بيكون فيها التناقص في رقم 3 ورقم 4، اللي احنا بنعمل تناقص في غرزة رقم 3 ورقم 4 بالشكل ده زي ما انتم شايفين. وبعد كده حشيتها بالفايبر. المفروض الجزئية اللي جاية هنشتغل شوية، هنشتغل فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو حوالي 5 أو 6 أسطر. هنشتغل دلوقتي ونشوف عدد الأسطر اللي هنشتغلها قد ايه، علشان خاطر نعمل الجزء اللي بيكون باين من الرقبة بتاعة العروسة بتاعتنا. تاني نكرر المعلومة، احنا وصلنا بالتزايد لغاية الغرزة رقم 10، وبعد كده اشتغلنا 10 أسطر بدون تزايد، وبعد كده بدأت أعمل تناقص بداية بردك من الغرزة رقم 10، بس التناقص اللي أنا عملته قدامكم دلوقتي كان في الغرزة رقم 9 و10 مع بعض عشان أعمل التناقص في الغرزة رقم 10. ووصلت في التناقص لغاية السطر اللي فيه التناقص في الغرزة رقم 3 ورقم 4. بعد كده هنبدأ نشتغل مجموعة من الأسطر بشكل طبيعي بدون تناقص ولا تزايد فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها بدون اي تناقص او تزايد. هكمل بالشكل دوت وهشوف هرتفع كام سطر وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وبكده اكون ارتفعت 3 سطور بس، مرضتش اكمل اكتر من كده. انا شايفة ان الرقبة كده طولها مناسب. بعد كده هقفل بمنزلقة في اول غرزة هتقابلني، وبعد كده هبدأ اعمل تزايد. التناقص اللي احنا كنا اخر مرة عملناه كان في الغرزة رقم 3 ورقم 4، يعني لما اجي ابدأ اعمل تزايد هبدأ اعمل التزايد في الغرزة رقم 3، لان احنا قفلنا التناقص بتاعنا في الغرزة رقم 3 و4 مع بعض. فهاخد اول غرزة بدأت بيها التناقص، يعني هشغل ادي 1 عادي 2، هاخد رقم 3 هعمل فيها تزايد يعني هشتغل فيها مرتين، رقم كده 3 تاني 1 بدون تزايد 2 ورقم 3 هعمل فيها التزايد. نكرر 1 2 ورقم 3 هي اللي هنعمل فيها التزايد، وهكذا لحد ما اوصل لاخر السطر. 1 2 ورقم 3 هي اللي هنعمل فيها التزايد، تاني 1 2 ورقم 3 هي اللي هعمل فيها تزايد، تاني 1 2 و3 وهي اخر واحدة عندي هي اللي هعمل فيها التزايد. وزي ما اتفقنا ان لازم اخر غرزة عندي يكون فيها تزايد طالما السطر فيه تزايد. وهقفل بمنزلقة في الغرزة اللي قصادها على طول، هرتفع سلسلة. التزايد في السطر ده هيكون في رقم 4، ادي 1 2 3 بدون تزايد، وفي الغرزة رقم 4 هي اللي هشغل فيها مرتين وهعمل فيها التزايد. هكمل لغاية ما اوصل لاخر السطر معاكم بالشكل دوت.
وهرتفع كمان اكتر من سطر بالتزايد بطريقة التزايد هي لغاية ما اشوف حجم الرقبة او الصدر اللي هي الجزء اللي بيكون باين قبل الفستان من طمطم، وهرجع لكم وهقول لكم السطر اللي انا وصلت له هو رقم كام في التزايد. رجعت لكم تاني، انا كده خلاص وصلت للسطر اللي التزايد عندي فيه كان في رقم 6. يعني انا اشتغلت 5 غرز بدون تزايد، وفي الغرزة رقم 6 عملت تزايد، يعني اشتغلت فيها مرتين. انا هبدأ اضيف لون جديد وهو لون الفستان. هجيب الخيط والف على ايدي بالشكل دوت، وهقفله عقدة وهسحبه من الحلقة اللي موجودة عندي على الابرة، وهرتفع سلسلة. بعد كده هوصل خيط البامبي وهمسك طرفين الخيط اللي انا خلاص مش شغالة بيهم بالشكل ده. كنت وقفت بالتزايد في الغرزة رقم 6، السطر دوت هشغل التزايد في الغرزة رقم 7. ادي 1 2 3 4، وطبعا الالوان يا جماعة ترجع لكم، ده حسب ذوقكم. 5 6، وفي 7 هي اللي هشغل فيها التزايد بالشكل دوت. طبعا بفضل اشغل تزايد لغاية ما اوصل لحجم المكان اللي في النص في العروسة. 1 2 3 4 5 6، وفي 7 هي اللي هنعمل فيها التزايد، يعني هشغل فيها مرتين. هكمل بالشكل دوت التزايد بتاعي لغاية ما اكمل السطر، وهشوف كمان هاخد كام سطر بتاع فيهم تزايد لغاية ما اوصل للعدد اللي احنا هنحدده للوسط بتاع العروسة بتاعتنا. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وانا كده خلاص خلصت السطر وكملت كمان سطر كمان عليه، يعني وصلت للسطر اللي التزايد فيه معايا بيكون في غرزة رقم 8. بشغل 7 غرز بدون تزايد، وفي رقم 8 بشغل مرتين. هقفل بمنزلقة في اول غرزة، بعد كده هرتفع سلسلة وهشتغل 5 سطور بدون تزايد، يعني هشتغل فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها بالشكل دوت بدون اي تزايد او تناقص. هشغل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو زيها لمسافة 5 سطور. هكمل ال5 سطور بدون تزايد وهرجع لكم. رجعت لكم تاني زي ما انتم شايفين بعد ما خلصت ال5 سطور بتوعنا. انا شايفه ان انا كمان هرتفع مجموعه من السطور، مش هحدد عددها دلوقتي لان انا لسه ما وصلتش للطول اللي انا محتاجاه بنفس العدد بالغرز دي. هرتفع مجموعه من الغرز لغايه ما اوصل للجزئيه دي، يعني على اساس حوالي كمان 5 سنتي. هشغل ال5 سنتي كمان وهرجع لكم بدون تزايد ولا تناقص، يعني فوق كل غرزه حشو غرزه حشو زيها. وفي نهايه لما ارجع لكم تاني هقول لكم انا ارتفعت كام سطر بنفس اللون النبيتي دوت. رجعت لكم تاني وكده انا اشتغلت كمان 5 سطور بدون تزايد، يعني انا اشتغلت 10 سطور بدون ما اعمل ولا تزايد ولا تناقص زي ما احنا شايفين بالشكل ده. في المرحله الجايه هبدا اعمل تزايد تاني. اخر مره كان التزايد بتاعنا في الغرزه رقم 7، يعني دلوقتي هيكون التزايد بتاعنا في الغرزه رقم 8. يعني هنعد 1 2 3 4 5 6 7، وفي رقم 8 هشتغل فيها مرتين. تاني اكرر، هشتغل 1 بدون تزايد 2 3 4 5 6 7 بدون تزايد، والتامنة هشغل فيها مرتين، يعني هعمل فيها تزايد.
هكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لأول السطر وهرجع له. كده خلصت السطر بتاعي وهرتفع تاني وهعمل تزايد، وهفضل اعمل تزايد لغاية ما اوصل للسطر اللي يكون فيه التزايد عندي في الغرزة رقم 12. يعني هرتفع كمان سطر اللي هو هيكون التزايد عندي في رقم 9 ورقم 10 ورقم 11 ورقم 12. يعني كمان هرتفع على كده 4 سطور وافضل اعمل تزايد في الاربع سطور، وبعد كده هرجع له. رجعت لكم تاني وكده خلاص اكون خلصت السطر اللي المفروض ان يكون التزايد بتاعي بيكون فيه في الغرزة رقم 12. يعني انا اشتغلت تزايد، اشتغلت السطرين اللي بعد البينك دول ووصلت في التزايد فيهم للغرزة رقم 7، وبعد كده اشتغلت 5 سطور بدون تزايد ورجعت كملت التزايد بتاعي لغاية ما وصلت للسطر اللي التزايد بيكون فيه في الغرزة رقم 12. بعد كده هرجع ارتفع كمان مجموعة من الاسطر، ممكن نقول ان هما هيكونوا كمان 10 سطور، وبعد كده هنبدأ نعمل تناقص عشان نقفل الدايرة زي ما بدأناها هنا في البداية خالص. هكمل 10 سطور بدون تناقص ولا تزايد وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص انا خلصت ال10 سطور اللي اتفقنا عليهم. بعد كده هبدأ اعمل تناقص. هقفل بمنزلقة بس في اول غرزة حشو تقابلني. احنا اخر غرزة كنا بنعمل فيها تزايد، في اخر سطر عملنا فيه تزايد كانت في الغرزة رقم 12. يعني هفضل امشي لغاية الغرزة رقم 12. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ورقم 12. هناخد 11 لا اما هنكمل كده وناخد 12 و13 مع بعض. تاني نكمل مرة كمان. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و13 هاخدهم مع بعض. هكمل السطر دوت بنفس الطريقة دي، وكمان هعمل تناقص لغاية ما اوصل للسطر اللي يكون فيه معايا 12 غرزة حشو بس، زي ما بدأنا هنا بداية الدايرة بتاعتنا ان احنا بدأنا ب6 وبعد كده عملنا تزايد في السطر كله بقى معانا 12 غرزة، وبعد كده عملنا التزايد في الغرزة رقم 2. هوصل للسطر اللي احنا بنكون فيه 12 غرزة حشو وبعد كده هرجع لكم. وقبل طبعا ما افصل معاكم انا عايزه اقول لكم ان احنا في السطر اللي جاي هنبدأ نعمل التناقص في الغرزة رقم 11 و12، وبعد كده السطر اللي بعده هتكون في 10 و11، والسطر اللي بعده هكون في 9 وفي 10، وهكذا هنفضل ننقص في الغرز في عدد الاسطر لغاية ما اوصل زي ما اتفقنا للغرزة اللي هيكون فيها السطر اللي هيكون فيه معايا 12 غرزة حشو. رجعت لكم تاني خلاص ووصلت للسطر اللي اتفقنا عليه اللي المفروض يكون معايا فيه 12 غرزة حشو. هبدأ زي ما انتم شايفين احنا لما عملنا تناقص بدأت تقفل دايرة تاني زي ما بدأنا دايرة من فوق. في السطر دوت هبدأ ارتفع سلسلة، هشغل غرزة وهسيب واحدة. ادي 1 وهسيب اللي بعدها وهشغل اللي بعدها 2 وهسيب اللي بعدها وهاخد اللي بعدها كده 3، هسيب اللي بعدها وهاخد 1 4، هسيب اللي بعدها وهاخد 1 كده 5، هسيب اللي بعدها وهاخد 1 كده بقى معايا 6 غرز زي ما بدأتهم بالظبط. هقفل بغرزة منزلقة في اول واحدة زي ما احنا شايفين. بعد كده هرتفع سلسلة وهشغلهم كلهم في غرزة تناقص واحدة. ادي 1 2 3 4 5
6. وهقفلهم كلهم مع بعض، هسحبهم بلفة واحدة زي ما شفنا بالشكل ده. بعد كده هقص الخيط بتاعي وهقفله بالشكل دوت، وبعد كده هبدأ اسحبه من داخل الشغل. بالشكل ده الشكل اللي انا كنت عاوزه اوصل له. بعد كده هبدأ اعمل رجلين، هنجيب لون النبيتي نفس لون الفستان بتاعنا، وهنبدأ نعمل دايرة سحرية هياها بالظبط نفس البداية اللي احنا بدأناها بالشكل دوت. وهعمل 6 غرز حشو داخل الدايرة السحرية. ادي 1 2 3 4 5 6. هنقفل الدايرة السحرية بتاعتنا وهقفل بمنزلقة في اول غرزة حشو تقابلني بالشكل ده. هرتفع سلسلة وهعمل تزايد في كل الغرز اللي قدامي، يعني هشغل في كل واحدة 2. ادي 1 2 3 4. بشغل في كل غرزة مرتين كده. دي 5 غرزة هنشغل فيها مرة 2، ودي اخر غرزة معايا رقم 6 هشغل فيها مرتين 1 2، وهقفل بمنزلقة في اول غرزة تقابلني بالشكل ده. لسه حجم الدايرة بتاعت رجلي ما وصلنا لهوش. هرتفع سلسلة هشغل واحدة بدون تزايد، ورقم 2 هعمل فيها تزايد يعني هشغل فيها مرتين. ادي 1 2، تاني واحدة بدون تزايد، ورقم 2 هي اللي هعمل فيها التزايد. 1 1 2 1 1 2 1 1 2 1 1 2. وبعد كده هقفل بمنزلقة. لسه بردك عايزين نكبر اكتر الرجل. هرتفع سلسلة في السطر دوت هيبدأ التزايد معايا في صف رقم 3. هشتغل 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، رقم 3 هعمل فيها تزايد 1 2 1 2، وفي 3 هعمل فيها تزايد، وهكذا 1 2 3. واحدة بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 نعمل فيها التزايد، 1 2، وفي رقم 3 هعمل التزايد 1 2، وفي رقم 3 هعمل التزايد، وهقفل بمنزلقة في اول غرزة قدامي. لسه محتاجة اكبر. هرتفع تاني وهشغل التزايد في رقم 4. ادي 1 2 3 4 مرتين، 1 2 3 و4 مرتين، 1 2 3 و4 مرتين، 1 2 3 و4
مرتين. هكمل السطر ده وهعمل كمان عليه سطرين او 3 وهرجع لكم. كده اكون خلاص خلصت التزايد بتاعي في الرجل بتاعتي. دي القاعدة بتاعت الرجل. انا وصلت للسطر اللي كان فيه التزايد في الغرزة رقم 6. هرتفع سلسلة وهبدأ اشتغل 5 سطور او هنشتغل مجموعة من السطور او نقول 5 سطور. كل غرزة فوقيها غرزة حشو زيها بدون تزايد او تناقص بالشكل دوت. هشتغل فوق كل غرزة حشو وغرزة حشو لمسافة 5 سطور بدون اي تزايد ولا تناقص بالشكل دوت. هشغل 5 سطور وهرجع لكم. كده اكون خلصت خلاص ال5 سطور بتوعي اللي بدون تزايد ولا تناقص زي ما احنا شايفين. هبدأ بعد كده اعمل تناقص. اخر سطر عملت فيه التزايد كان في الغرزة رقم 6، يعني التناقص هيبدأ عندي في الغرزة رقم 6. 1 2 3 4 5 و6 و7 هعمل فيهم تناقص. تاني هكرر 1 2 3 4 5 6 و7 هشغلهم مع بعض تناقص وهكمل 1 2 3 4 5 6 و7 هاخدهم مع بعض. تاني هكرر لغاية ما اوصل لبداية السطر بتاعي. هكمل وهرجع. خلصت السطر وبكده لسه بردك عايزة اضيق الدايرة بتاعتي. هنرتفع تاني سلسلة. التناقص كان في رقم 6، يعني في السطر ده هيكون في رقم 5، يعني هشغل 1 2 3 4 بدون تناقص، ورقم 5 و6 هشغل فيهم التناقص بتاعي. تاني نكرر 1 2 3 4 بدون تناقص، ورقم 5 و6 هعمل فيهم التناقص بتاعي، وهكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لبداية السطر. رجعت لكم تاني وانا كده خلاص خلصت السطر، وكمان اشتغلت وراه سطرين كمان، يعني وصلت للسطر اللي انا بيكون فيه التناقص عندي في الغرزة رقم 3 بالشكل ده زي ما انتم شايفين. انا بفضل اعمل تناقص طبعا لغاية الحجم اللي انا محتاجاه من رجل العروسة بتاعتي. بعد كده هجيب لون الابيض وهبدأ اشغل بيه سطرين او 3 بحيث يكون شكل الشراب بتاع العروسة. بلفه حلقة زي ما عملنا قبل كده وبعمله عقدة وبسحبه من الحلقة الموجودة عندي على الإبرة بالشكل ده، وبرتفع سلسلة. ببدأ اقص الخيط اللي مش هشتغل بيه خلاص. بجيب طرفين الخيط طبعا زي ما احنا شايفين بالشكل ده في ظهر الغرز بتاعتي اللي هشتغلها، وهبدأ اشتغل زي ما شفنا كده بنفس الشكل دوت سطرين او 3 باللون الابيض او السكري زي ما احنا شايفين بدون تناقص ولا تزايد. يعني هبدأ خلاص اشتغل الرجل بتاعتي بشكل طبيعي، غرزة حشو فوق كل غرزة حشو بدون تزايد ولا تناقص بالشكل دوت. هرتفع 3 سطور باللون السكري، وبعد كده هبدأ اغير باللون البينك او اللون البامبي لغاية ما اوصل لطول الرجل اللي انا محتاجاها، وبعد كده هشغل كمان 3 أو 4 سطور باللون النبيتي، وبعد كده هرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص انا خلصت الرجل بتاعه العروسة بتاعتنا. زي ما انتم شايفين احنا اشتغلنا 3 باللون الابيض او السكري، واشتغلت 18 سطر باللون اللي هو لون الجسم العروسة نفسه، واشتغلت كمان 3 سطور باللون النبيتي اللي هو لون الفستان، بحيث ان احنا لما نيجي نركب الرجلين تكون نفس لون الفستان. دلوقتي هنبدأ نعمل الايد. هي نفس الطريقة اللي عملنا بيها رجل العروسة. هنعمل دايرة سحرية بتاعتنا.
وهدخل من تحت اللفة الأولى أسحب اللفة التانية وأعمل سلسلة، وبعد كده أسحب إيدي من الخيط، وداخل الدايرة السحرية دي هشغل 6 غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6. هنشد الخيط القصير نقفل الدايرة بتاعتنا، وبعد كده هقفل بمنزلقة في أول غرزة هتقابلني بالشكل ده. بعد كده هرتفع سلسلة وهعمل تزايد في السطر اللي جاي كله، هشغل في كل غرزة مرتين. ادي 1 اشتغلنا فيها مرتين، ودي تاني غرزة 3 نشغل فيها مرتين، 4 يعني كل السطر دوت بشغل في كل الغرز اللي فيه مرتين، 5 6. وهقفل بمنزلقة في أول غرزة. هرتفع سطر كمان وهشغل واحدة بدون تزايد، والتانية هعمل فيها التزايد، يعني هشغل غرزة بدون تزايد والغرزة التانية هي اللي هشغل فيها التزايد. 1 بدون تزايد والتانية هشغل فيها مرتين، 1 1 2، وهكذا 1 واللي بعدها هشغل فيها مرتين، 1 2. هكمل كمان السطر دوت وهوصل للسطر اللي بيكون فيه التزايد في الغرزة رقم 4 وهرجع لكم. يعني السطر اللي جاي التزايد هيكون في الغرزة رقم 3، والسطر اللي بعده هو اللي هيكون التزايد فيه في الغرزة رقم 4. هكمل السطرين وهرجع لكم. انا كده خلاص خلصت السطر بتاعي. هقفل بمنزلقة في اول غرزة حشو قدامي، بعد كده هرتفع سلسلة، والخطوة اللي جاية هبدأ اشتغل 3 سطور بدون تزايد، يعني هشتغل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو زيها بدون ما اتزايد او اتناقص في اي حاجة. وهشتغل كمان على السطر اللي انا بشتغله ده كمان سطرين عشان نكمل 3 سطور بالشكل دوت. هشغل فوق كل غرزة حشو بدون اي تزايد غرزة حشو زيها بالشكل دوت. وكمان هرتفع بعد السطر اللي انا شغالة فيه دوت، هرتفع كمان سطرين. هكمل وهرجع لكم. كده انا خلاص خلصت ال3 سطور بدون تزايد. هبدأ اعمل تناقص تاني علشان خاطر اضيق الدايرة بتاعتي. هرتفع سلسلة، كان اخر سطر عملت فيه تزايد كان التزايد عندي في الغرزة رقم 4، يعني التناقص عندي دلوقتي هيبدأ في الغرزة رقم 4. يعني هشغل 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص، 3 بدون تناقص، رقم 4 هي اللي هبدأ فيها التناقص، بالتالي هاخد 4 وكمان هاخد معاها 5 مع بعض بالشكل ده. تاني هشغل 1 2 3 ورقم 4 هدخل واسحب الخيط واخليه معايا على الابرة، وادخل في رقم 5 كمان اسحب الخيط بحيث يكون معايا 3 حلقات على الابرة اسحبهم معايا بلفة واحدة بالشكل ده. وهكذا هكمل 1 2 3 و4 و5 هسحبهم مع بعض، 1 2 3 و4 و5 هسحبهم مع بعض، 1 2 3 و4 و5 هسحبهم مع بعض. وناخد بالنا دايما ان اخر غرزة عندي عشان تحدد لي اذا كان الرقم صحيح ولا مش صحيح لازم لو كنا بنعمل تزايد تنتهي بعدد زوجي، ولو بنعمل تناقص بردك بتنتهي بعدد زوجي زي ما احنا شفنا كده. وبعد كده هقفل بمنزلقة في اول غرزة. لسه عايزة تاني الدايرة بتاعتي تضيق، هنعمل تناقص تاني. هرتفع سلسلة، السطر اللي فات كان التناقص عندي في الرقم 4 في الغرزة رقم 4، يبقى السطر ده هتكون في الغرزة رقم 3. يعني هشغل 1
2 بدون تناقص، وبعد كده هاخد 3 و4 مع بعض. تاني هعد 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص، وبعد كده هشغل 3 و4 مع بعض، واكمل السطر بتاعي بنفس الطريقة دي، غرزتين بدون تناقص ورقم 3 و4 اسحبهم مع بعض بالشكل دوت، 3 و4 مع بعض. واحد، 2، وهاخد 3 و4 مع بعض بالشكل دوت. لو حابين نصغر حجم الايد عن كده مفيش مشكلة، ولو حابين تكون دي مقاس الايد هنسيبها زي ما هي. في المرحلة دي هبدأ اضيف لون جديد. بس قبل ما اضيف لون جديد انا حابة ان انا كمان اضيقها شوية، يبقى هعمل كمان سطر تاني تناقص، ارتفع سلسلة وهشغل واحدة بدون تناقص واتنين وتلاتة ناخدهم مع بعض، 1 بدون تناقص واخد 2 و3 مع بعض بالشكل ده، غرزة بدون تناقص وهاخد اللي بعدها 2 و3 مع بعض، تاني واحدة بدون تناقص واتنين و3 مع بعض، وهكمل السطر بتاعي بالشكل ده. وبعد كده هقفل بمنزلقة في اول غرزة تقابلني بالشكل ده. بعد كده هجيب الفايبر بتاعي وهبدأ احشي الجزئية دي، بحيث ان هي لما اقفل عليها هيبقى صعب حشوها. بعد كده بجيب اللون الجديد البينك بتاعي وهلفه حلقة بالشكل ده، وبعد كده بقفلها عقدة وبسحبها من الحلقة اللي على الإبرة، وبعد كده برتفع سلسلة هنقص الخيط النبيتي خلاص مش هشتغل بيه، وهاخد طرفين الخيط اللي مش هنشتغل بيهم معايا في ظهر الغرز. وفي المرحلة دي خلاص هبدأ اشغل كل الغرز اللي قدامي بغرزة الحشو بدون تناقص، بحيث ان انا اوصل لطول الايد اللي احنا محتاجينها. زي ما احنا شايفين كده خلاص مفيش ولا تناقص ولا تزايد، وندخل بس الفايبر جوه عشان ما يضايقناش واحنا بنشتغل ويدخل في الخيوط. زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. هرتفع مجموعة من الاسطر لغاية ما اوصل لطول الايد اللي احنا حابينها، وبعد كده هرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص انا خلصت 13 سطر بدون تناقص ولا تزايد. بعد كده هرتفع سلسلة وهبدأ اعمل تزايد في السطر اللي جاي. بس احنا التناقص بتاعنا كان في الغرزة رقم 2، يعني هشتغل واحدة بدون تزايد وبعد كده هشتغل تزايد تاني، واحدة بدون تزايد والتانية هشتغل فيها تزايد، واحدة بدون تزايد والتانية هنعمل فيها تزايد، وهكذا لغاية ما اخلص السطر بتاعي. واحدة بدون تزايد والتانية هشتغل فيها مرتين بالشكل ده لغاية ما وصلت خلاص لاخر السطر بتاعي. هقفل بمنزلقة في اول غرزة حشو. بعد كده هشتغل سطرين بدون تزايد، يعني هشتغل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو زيها، هخلصهم وهرجع لكم. خلاص انا كده اشتغلت سطرين بدون تزايد ولا تناقص، يعني غرزة حشو فوق كل غرزة حشو.
هرتفع سلسلة كمان وهبدأ اعمل تناقص مرة تانية. يعني هشتغل 1 ورقم 2 و3 اخدهم مع بعض بالشكل دوت، غرزة بدون تناقص وغرزة فيها تناقص هي واللي بعدها، يعني واحدة بدون تناقص والتانية والتالتة فيها تناقص، علشان ابدأ اقفل الدايرة بتاعتي واقفل الايد بتاعتي بالشكل ده. لسه تاني عايزين نقفل، بس قبل ما نقفل نحط الفايبر بتاعنا. وبعد كده هنقفل السطر اللي جاي. خلاص هشتغل، هرتفع سلسلة وهشغل واحدة وهسيب واحدة وهشغل اللي بعدها وهسيب واحدة، وهكذا هشغل واحدة واسيب واحدة لحد ما اخلص السطر بتاعي بالشكل ده. وبعد كده بقفل بمنزلقة في اول غرزة تقابل بالشكل ده. احنا قفلنا الدايرة زي ما انتم شايفين كده، وخلاص خلصنا الايد بتاعتنا. دلوقتي نبدأ نعمل الفستان بتاع طمطم. طبعا انا عايزة اخد الخيوط الزيادة بره دخل معايا في الشغل بالشكل ده كده. دي بتكون رجل العروسة بتاعتنا، هنخيطها في النهاية بالشكل ده، وكمان ايديها بتكون هنركبها بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بعد كده نعمل الفستان. هنجيب الخيط اللي بلون الفستان بتاعنا وهلفه حلقة على الهوا، وبعد كده هقفله عقدة، وهاجي عند الجزئية دي من الفستان وهشتغل بالشكل ده. هدخل من تحت زي ما احنا شايفين كده من تحت الغرزة بتاعتي واسحب الخيط وهعمل سلسلة 2 3، وبعد كده همسك الشغل بتاعي بالشكل ده. هشغل فوق كل غرزة، طبعا مش فوقيها بس، على كل غرزة من تحتها بالشكل ده. بدخل من تحت الغرزة وهشغل غرزة عمود بلفة بالشكل دوت. هشغل على كل الغرز اللي في الصف اللي قدامي دوت زي ما انتوا شايفين. انا بدخل من تحت الغرزة من هنا، باخدها وبشغل فيها غرزة عمود بلفة، وهكمل لغاية ما اخلص الراوند بتاعي زي ما انتوا شايفين. خلاص بدأنا نسحب الفستان بتاعنا. هخلص الغرز بتاعتي بغرزة العمود بلفة زي ما انتوا شايفين. انا بقى خلاص شديت الشغل بتاعي بالشكل دوت، وبشتغل على الغرز بتاعتي دي كلها بغرزة العمود ولفة عمود بلفة. هخلص السطر وهرجع لكم. خلاص انا كده خلصت السطر بتاعي. هقفل في تالت سلسلة انا ارتفعت بيها بمنزلقة. بعد كده هرتفع 3 سطور 3 سلسلة 1 2 3 بالشكل ده. وزي ما انتم شايفين خلاص احنا بدأنا نعمل الفستان بتاع طمطم. وهشتغل كمان في نفس المكان 3 غرزة عمود بلفة. ادي 1 2 3 بالشكل دوت. بقى معايا 4. هفوت غرزة 2 وهدخل في اللي بعدها اشتغل 4 عمود بلفة. ادي 1 2 3 4
وهكذا هفوت 2 من تحت مش هشتغل فيهم، وهدخل في اللي بعدها اشتغل 4 عمود بلفة، 2 3 4. يعني انا السطر دوت بفوت غرزتين من تحت ما بشتغلش فيهم، وفي التالتة بدخل اعمل 4 عمود بلفة. هكمل الراوند بتاعي كله وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص خلصت السطر بتاعي. هقفل بمنزلقة ثالث سلسلة، خلاص ارتفعنا بيها بالشكل دوت. قدامي خلاص في الفراغ والاربع غرز. انا المفروض ان انا عايزة ابدأ اشتغل فوق الفراغ ده. هرتفع 3 سلاسل، وهشتغل كمان داخل الفراغ 3 عمود بلفة بحيث يكون معايا 4. ادي 1 2 3، وهعد الاربع اعمدة دول، هعد منهم 2 وهدخل في النص واشغل 4 عمود بلفة تاني. يبقى ادي 1 2، وادخل في النص بعد الاتنين واشغل 4 عمود بلفة. ادي 1 2 3 4. تاني هروح للفراغ اللي بعده بعد الغرزتين، هنفوت غرزتين وندخل في الفراغ نشتغل 4 عمود بلفة. دي 1 2 3 4، وهعد 2 عمود بلفة هفوتهم وادخل في النص اعمل 4 عمود بلفة. دي 1 2 3 4، وهكذا هشغل 4 عمود بلفة في الفراغ و4 عمود لفة في تاني عمود، يعني بعد تاني عمود بالشكل دوت، علشان ابدأ اوسع الفستان بتاعي بالشكل دوت. هكمل السطر دوت وهرجع له. كده خلاص انا خلصت السطر اللي انا فيه. هقفل بمنزلقة ثالث سلسلة ارتفعنا بيها بالشكل ده، وهقص الخيط وهبدأ اخفيه تحت الغرز بتاعتي. بالشكل ده بيكون شكل الفستان بتاعنا زي ما احنا شايفين، بيدينا الكورنيش او الكرنشة اللي احنا عايزينها دي. بعد كده احنا خلاص كده خلصنا الراس والجسم بتاعها بالفستان والرجلين وكمان الايدين. خلاص كده ما فاضلناش غير الودان. انا عملت واحدة وهعمل واحدة قدامكم، هي نفس الطريقة اللي بدأنا بيها العروسة بتاعتنا وعملنا الرجل وعملنا الايدين. انا بعمل دايرة سحرية وبعد كده فيها 6 غرز، وبعد كده بعمل تزايد في السطر التاني كله، يعني بشغل في كل غرزة مرتين، وبعد كده بعمل تزايد لغاية ما وصلت للسطر اللي فيه التزايد في الغرزة رقم 3. يعني السطر دوت عملت التزايد في كل الغرز. السطر اللي بعده التزايد كان في رقم 2، السطر اللي بعده كان التزايد في رقم 3، يعني اشتغلت 2 بدون تزايد وبعد كده عملت التزايد. بعد كده اشتغلت 7 اسطر بدون اي تزايد، وبعد كده عملت سطر فيه تناقص واحد بس واشتغلت 5 سطور بدون اي تزايد بالشكل دوت زي ما انتوا شايفين. هنبدأ نعمل دايرة سحرية بتاعتنا كالعادة. ونشغل بداخلها 6 غرز حشو، 2 3 4 5 6 بالشكل دوت. وبعد كده هقفلها بمنزلقة في اول غرزة حشو وشي. هرتفع سلسلة وهعمل تزايد في كل السطر اللي جاي، يعني هشغل في كل غرزة مرتين. 1 2 دي رقم 3 1 2
4 هنشغل فيها 1 2 5 1 2 ودي رقم 6 اخر واحدة هنشغل فيها مرة 2 وبعد كده هقفل بالمنزلقة بالشكل دوت. لا انا دخلت في نفس المكان، اسفة. نقفل بمنزلقة في اول واحدة وبعد كده هرتفع سلسلة، هشغل 1 بدون تزايد 2 لا سوري، في رقم 2 هنشغل التزايد في السطر دوت، يعني غرزة بدون تزايد والغرزة اللي بعدها هي اللي فيها التزايد وهكذا، واحدة بدون تزايد والتانية هي اللي هنعمل فيها التزايد. هشتغل السطر دوت بالطريقة دي والسطر اللي بعده كمان هشتغل فيه التزايد في رقم 3 وبعد كده هشغل زي ما اتفقنا مع بعض 7 اسطر بدون اي تزايد وبعد كده هعمل سطر فيه تناقص وبعد كده هعمل 5 سطور بدون اي تناقص او تزايد وبعد كده هرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص الودن بتاعتنا خلصت. هسيب بس مسافة من الخيط اخيط بيها وبعد كده هسحب الخيط بتاعي بالشكل ده. في المرحلة دي خلاص خلصنا كمان الودان، هنبدأ نعمل العين بتاع الطمطم بالشكل دوت. هنستخدم خيط القطن لونين، هستخدم الاسود والابيض وزي ما انتوا شايفين السمك بتاعه قد ايه رفيع بالشكل دوت، واستخدمت معاه ابرة رقم 1 ملي زي ما قلنا في اول الفيديو بنفس الطريقة اللي بنعمل بيها الدايرة السحرية بتاعتنا بالشكل ده. وهرتفع سلسلة وهعمل 6 غرز حشو داخل الدايرة، ادي 1 2 3 4 5 6. هشد الطرف بتاع الخيط بالشكل دوت علشان اقفل الدايرة بتاعتي، وفي اول غرزة حشو هقفل بمنزلقة بالشكل ده. هجيب اللون الابيض وهبدأ اعمل عقدة واسحبها من الحلقة اللي على الابرة بالشكل ده، وهجيب طرفين الخيط اللي انا مشتغلش بيهم وهرتفع سلسلة، هرتفع وادخل بالشكل دوت داخل كل غرزة معايا مرتين، ادي 1 وكمان هدخل. انا هنا في العين الاولانية عملت 1 2 3 4، يعني دخلت في 4 غرز وعملت في كل واحدة فيها اشتغلت مرتين وانا ما فصلتش لسه الخيط الاسود، لسه هكمل بيه. انا بحطه معايا تحت الشغل زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هروح للغرزة اللي بعدها رقم 2 واتأكد ان الخيط معايا طرفين الخيط اللي ما بشتغلش بيهم، ادي 1 2 واللي بعدها رقم 3 1 2 بعد كده اللي بعدها رقم 4 بالشكل ده، ادي 1 2 زي ما احنا شايفين بالطريقة دي. بعد كده هبدأ اسحب الخيط الاسود بتاعي بالشكل دوت
وانا كمان عايزة امشي بمنزلقة للجزئية دي. همشي 1 2 فوق غرزتين باللون الاسود، عشان انا عايزة ابدأ الاسود بتاعي من المكان ده. لا سوري، هسحب الاسود بتاعي وهكمل على باقي الغرز الستة بالشكل دوت. ادي 1 ودي اخر غرزة، وبرضك واخدة الخيط الابيض معايا تحت الشغل. 1 2 بالشكل دوت. وبعد كده هقفل بمنزلقة في اول واحدة انا اشتغلتها، وفي المرحلة دي بقى هي المكان دوت اللي همشي فيه بمنزلقة بالشكل دوت لغاية المنطقة دي. بعد كده هرتفع سلسلة. انا هشوف بس العين دي، احنا كده عملنا العين اللي على اليمين، المفروض ان هنعمل دلوقتي اللي على الشمال. يبقى هرتفع سلسلتين وهبدأ اشتغل بغرزة النص عمود زي ما احنا شايفين فوق كل الغرز اللي قصادي. هنمشي بغرزة النص عمود بالشكل ده. واخر غرزتين بس هما اللي هعمل فيهم غرزتين حشو. ادي 1 2 زي ما احنا شايفين كده. ولو حابين تمدوا كمان الاسود مفيش مشكلة. كده خلصنا العين بتاعتنا. نبدأ نقص الخيط، وزي ما اتفقنا يعني انا دلوقتي الاسود بدأته بغرزة النص عمود وختمت بغرزة الحشو. لا العكس صحيح، يعني انا العين دي انا بدأتها بغرزة الحشو ونهيت بغرزة النص عمود. يعني اللي هنعمله في العين اليمين مش هو، يعني هنعمل عكسه في العين الشمال علشان نخليها عكس. وان شاء الله كمان انا نزلت لكم او هنزل لكم فيديو خاص بالعيون لوحده. بعد كده بسحب الخيط بتاعي وببدأ بعد كده بقى انضف وادخل الخيط بتاعي تحت الغرز بالشكل دوت، واخفيه خالص تحت الخيوط. وطبعا الخيط اللي هو مش هيفك معايا بتخلص منه بالشكل دوت. دلوقتي هنعمل البق بتاعنا. رجعت لكم تاني. انا في المرحلة دي بدأت احدد بقلم مكان بق طمطم، وكمان عايزة ابدأ احدد المكان اللي هنبدأ نعمل فيه الشعر بالشكل دوت. بفضل ماشية طبعا نفس المكان اللي انا حددته اخد بالي.
بالشكل ده المكان اللي احنا هنركب فيه الشعر بتاعنا. بس دلوقتي هنبدأ نعمل البق بتاعنا. هجيب خيط احمر وهلفه بالشكل على ايدي وهقفله عقدة، وهاجي في المكان اللي انا حددت فيه البق بتاعي وهدخل في اول غرزة مرسومة قدامي بالشكل ده من تحتها زي ما احنا شفنا، وهسحب الخيط الاحمر وهخرج بمنزلقة من الخيط كمان اللي عندي على الابرة بالشكل ده. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وبعد كده همشي على كل المكان اللي انا مظللاه بالشكل بغرزة الحشو بتاعتي. بدخل من تحت الغرزة وبشغل غرزة حشو بالشكل كده. خلصنا جنب من بق طمطم. هكمل طبعا بنفس الطريقة. بدخل من تحت الغرزة وبشغلها بغرزة الحشو، في المكان بالشكل بيتهيألي كده خلاص نفس الحدود. هقص الخيط وهسحبه بالشكل وبعد كده هدخل من داخل العروسة واسحب الخيط الزيادة طبعا، اخفيه خالص من الداخل بالشكل وكمان هخفي الطرف التاني. وبعد كده هثبت العيون. طبعا انا هخيطها بخيط زي ما انتوا شايفين، هخيطها بإبرة الخياطة بشكل طبيعي جدا وهرجع له. رجعت لكم تاني وخلاص انا ثبت العيون وكمان ثبته في واحدة من الودان. بجيب الجزء اللي هثبته بالخيط والإبرة بإبرة التنظيف بتاعتنا عشان تكون الفتحة بتاعتها واسعة، بدخل الخيط السميك ده. بعد كده بضمها بالشكل ده شوية، وباجي طبعا في المكان اللي هثبت فيه وبخيط بطريقة عادية جدا بالشكل وببدأ أثبت الودان بتاع الطمطم زي ما احنا شايفين كده.
وهكمل طبعا. وكمان هشبك الرجلين، انا بلضم طبعا الخيط في الابرة وبلف اللفة دي كلها، يعني بمشي بالخيط بتاعي بلف حوالين المنطقة دي بالشكل دوت، وبخيط رجل التانية بالشكل دوت. في اي مكان انتوا حابين تحددوه بالشكل دوت او بالشكل دوت مفيش مشكلة زي ما انتوا حابين. وكمان هشبك الايدين زي ما اتفقنا، هتكون في المنطقة ديت، هخيطها بردك من الجنب ده ومن هنا، هخيطها واثبتها وارجع لكم نعمل الشعر مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص انا ثبت كل العروسة بتاعتنا، خيطتها زي ما انتوا شايفين بالشكل دوت زي ما احنا شايفينها. بعد كده هبدأ اعمل الشعر. انا جبت للشعر خيط صوف، يعني درجة افتح شوية من البامبي. هشوف طول الشعر اللي انا حباه بالشكل دوت، وهبدأ الف على ايدي مجموعة كبيرة من الشعر او من الصوف بالشكل دوت. مش هطول عليكم. وبعد كده بقص الخيط بتاعي، نخرجه من ايديا وهقصه بالشكل دوت من الطرف ده زي ما انتوا شايفين. بتكون دي الشعراية بتاعتنا، ممكن ناخد واحدة او ممكن ناخد اتنين حسب ما احنا عايزين بالشكل دوت. بجيب طبعا بيكون الجزء المقفول بالشكل ده من هنا، بجيب الجزئية اللي انا عايزة اركب فيها الشعراية بتاعتي وبدخل من تحت الغرزة زي ما احنا شايفين كده، وبسحب الشعراية بتاعتي كده. وبعد كده بفتحها من النص وبسحب الاتنين الخيط دول، وبعد كده بضمهم. فبيكون ده الشعر بتاعي. نكرر تاني، هقفل الشعراية بالشكل دوت، وهاجي من مكان الغرزة اللي انا هشبك فيها من تحت، بدخل بسحب الشعراية بتاعتي بالشكل دوت، وبعد كده بسحب الطرفين اللي هما الناحية التانية وبدخل في الشعراية وبشد بالطريقة دي زي ما احنا شايفين. تاني نكرر واحدة كمان، هدخل من تحت الغرزة وهسحب الشعرة بتاعتي زي ما احنا شايفين كده، وبعد كده بلف الخيط واخرج منه بالشكل ده، وبعد كده بثبته. هركب طبعا كل المنطقة اللي انا محدداها بالطريقة دي واخلص شعر طمطم كله. وبعد ما بخلص الشعر كله بسويه وبقصقصه، بخليه حسب الطول اللي انا محتاجاه. هركب الشعر وهرجع له. رجعت لكم تاني، ودي طمطم في شكلها النهائي. رمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين. دي كانت فكرتنا النهاردة. اتمنى ان عروستنا تنول اعجابكم، ولو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من